نيجي هسه structure of eye. نعرف أنه الكونجكتيفا هاي الأوتر هاي اللايرز، هاي الاي بول انتيريور سكشن. الصبغة هنا استخدمناها هي هيماتوكسين الإيوسين، تذكروها من شرحناها بأول محاضرة أو بأول محاضرتين. الهيماتوكسين والإيوسين يعطينا هذا اللون البينكش. أوكي، هاي القرنية، هي القرنية سيفيري بودي. عندنا هنا بوستيري، هذا بوستيري كافيتي، عندنا هاي اللينس العدسة، وهاي بسموها الايرس. زين، هذا الانتيريور شامبر. وعندنا هنا هذه الداش لاينز، هاي الخطوط المقطعة اللي indicate the location of the suspensory ligament. هاي اكو ligament هنا connecting the ciliary processes to the capsule around the perimeter of the lenses. Okay. يعني أقفد هذه هنا ligament تربط لنا هذا الجزء اللي هو ciliary processes مع هذه اللينسز. Okay. فهذا يعني شكلها هذا السلايد، يعني تحت المجهر تشوفونه هذا شكله، وهاي تحت التكبير ولا الميكروسكوب. نجي هنا نشوف يعني تقريبا نفس الجزء، بس يعني شلون بشكل أوضح أكثر. هاي الكونجكتيفا، عندنا هاي الكورنيا، هذا الانتيريور شامبر، هذا pupil. هنا the dash line indicate the location of pupil، هذا pupil. زين، وعندنا هذه اللينس، هاي العدسة، وهاي مسموها المنطقة الإيرس located between the interior most margin of the iris. يعني هاي pupil تجي من منطقة الإيرس. هسه نجي هاي structure of the eye بس بشكل ثاني. زين، عندنا بحد نعطينا الحين شوف هنا هذا الكورويد، عندنا هاي منطقة الرتينا، وهاي منطقة السكليرا. زين، السكليرا هي الوايت outer layer of the eyeball، يعني هاي منطقة اللون الأبيض. عندنا الرتينا هي layer of the eyeball that contains cells sensitive to light، يعني هاي تكون تحتوي على الحساسية للضوء. Okay, and هذا slide easy. Brown black pigment of the choroid. Okay, هاي هنا البيجمنت are melanin granules. يعني هاي هي الميلانين، حبيبات الميلانين. عادة حبيبات الميلانين تعطينا لون الكلر اي، يعني سواء كانت الاي اي لون براون تعطينا عادة هاي المنطقة. Okay. هسه نجي إلى structure of the ear، تركيب الأذن. كوكلية. الكوكلية هي spiral cavity of the inner ear containing the organ of corti which produce nerve impulses in response to sound vibrations. يعني هاي الكوكلية هي الجزء اللي يكون spiral، يعني شلون مثل المغزى اللي هيجي شكله متموج، اللي تنطينا sound vibrations. فنجي يعني تركيب جدا بسيط، بس هاي الشغلات الأساسية. عندنا هاي البوني من كوكلية، موديولس، هاي الموديولس، وعندنا هاي البيتروس portion of the temporal bone. انتم ماخذين بالتشريح هاي الأنواع العظام. زين، التمبورال بون هاي العظمة اللي behind the ear. okay. فأكو جزء يسمونه البيتروس portion، فقط هذا الجزء يكون part of the ear, part of the cochlea. Okay. The cochlea is a coiled structure turning to 75 times above the central axis. هنا هذا شكل ثاني لل 10 axis، التكبير مالته 10 axis، هم نفس الشيء اللي هي متوكسين إيوسين الصبغة، بس شنو longitudinal sections. okay. فنيجي هنا سكالا ميديا كوكلر داكس، هاي الداكس. عندنا spiral organ of corti، عندنا basilar membrane، وهذا تمباني. okay. هذا spiral. هنا tectorial membrane، عندنا scala vestibuli. okay. and that's it بالنسبة للمحاضرة جدا قصيرة.